صباح الخير عليكم، عيد مبارك سعيد باجمل واحسن وافضل ما كتمناو ان شاء الله يدخلوا عليكم يا ربي في هذا الشهر المبارك وفي هذا العيد المبارك يا ربي ان شاء الله. اليوم صباح العيد غنشارك معكم واحد ال vlog خفيف، شنو كنديروا في هذا صباح العيد وكيفاش كدوز الاجواء. المهم اول حاجة من بعد ما صلينا الله يقبل، غادي ندخل الكوزينة مباشرة نصايب شي حاجة باش نفطروا بها انا وراجلي، حقاش معروفة نهار العيد تكون شوية التماره والشغال والروينه. المهم اول حاجة دزنا مباشرة للكوزينه، صايبت قهوة، قطعت هاد des morceaux ديال الكيك اللي صايبت البارح في الليل. ان شاء الله ن partager معكم شي فيديو اخر. غنصايبوا قهوة باش نفطروا بها انا وراجلي وبنتي. بطبيعة الحال غنوجد لها كويس ديال الحليب مع الكيك حتى هي، باش ملي كيجي الحولي كنطلعوا للسطح مباشرة كنبداو في الشغل، وهذا ما عنديش الوقت عاد ندير شي حاجة اخرى، يعني خصني نكون واجدة نكون موجده اموري على بكري. دابا تقريبا هنا راه شي 8:30 ديال الصباح، الحولي قريب يجي كنطلعوا directement للسطح. صافي هنا نصايبوا قهوة، غنمشيو للصالون نفطروا بها ان شاء الله. نصور لكم جميع المراحل وكل واحد كيفاش صراحة كيدوز الاجواء ديالو. صراحة اجواء ديال العيد متميزة، كاينش بحالها، واخا فيها شوية ديال الشقة والتعب، ولكن داكشي زوين صراحة. صافي في هاد الاجواء رانا صايبت قهوة، فيق بنتي حتى هي باش تشوف الحولي منين يجي ونصور معاه. هادشي كيبقى صراحة ذكريات زوينة. صافي انا غنمشيو نفطروا ونتسناو الحولي يجي. وهنا صافي وينو الحولي راه جا. صافي هنا راه كيف شفتوا راه ما عندناش فين نديروه، غيطلع مباشرة للسطح وانا غنمشي نجيب داك الاواني وداك المستلزمات ديالو وغنطلع نتبع راجلي للسطح ونجيب بنتي حتى هي. هنا من بعد راه اختصرت لكم بزاف المراحل، ما عنديش الوقت نصور. هنا صافي راجلي راه الفوق مع الناس وهذا ذبحوا وسلخوا وجدوا داكشي، انا غسلت داك الدواره وهذا. هنا قريبا نوجدوا الغدا، خصني نهبط. هبطت بالزربه، صايبت انا شوية ديال الرجله بالشرموله كتجي بنينه، وغنطلعوا للسطح باش نتغداو تما ان شاء الله. انا وجارتي درنا هاد الفريشه هادي في السطح. صراحة اليوم الحال مغربي، وجدت صايبت اتاي، صايبت الزيتون كيف كتشوفوا، وجدت داك الرجله في داك الطبيصلات، القطبان، الشوايه، ميها باردة في هاد القربة اللي كتشهي. بنتها هي حتى هي كتلعب. هنا واحد ولد جارتي مسكين ما كياكلش اللحم، يعني عنده هكا القطبان ديال la dinde هكا مشرملين صابتهم له ماما. المهم غندوزو الاجواء ان شاء الله بحال العائلة. صراحة واخا ما كنعيدوش مع العائلة بحكم العمل وبحكم البعد، ولكن صراحة الجيران الله يعمر لهم الدار، كنتعاونوا كاملين في داك السطح، يعني كنوصلوا مع بعضياتنا داك الدوار والمسائل كاملين. العيالات الرجال كي حتى هما كيتعاونوا كيذبحوا ويسلخوا مع بعضياتهم. واحد الاجواء صراحة ديال الاخوة والمحبة، الله يدومها يا ربي. انا راجلي وولد جارتي راهم شعلوا المجمر. صافي درنا الكبده كتشوى في الاول باش كنشويو هذيك النص طيبة باش نفلحوها عاد. الصراحة كل واحد شنو الدور ديالو، انا هي كنصور هاد الساعة. المهم هنا راه شفتو قطعنا الكبده هي الاولى. هنا راه الخبز ديال الدار تبارك الله دارتو جارتي، داكشي عندها فن ما شاء الله. صافي هنا الكبده سبقناها هي الاولى باش ترجع الطيب عاد، ونلويو بولفاف هو اللي كنديرو هو الاول. عاد من بعد كندوزو نديرو واحد الشوايه اخرى، نديرو فيها داك الطيحان، نديرو فيها القلب، كنديرو حتى الكلاوي حتى هما كنشويوهم. يعني كاع داكشي اللي كل واحد كياكل داكشي اللي بغا. هنا داك القطبان ديال la dinde حتى هما كيتشواو. المهم درنا جوج المجامر باش نسربيو دغيا، يعني ما نبقاش هكا نتعطلوا، حيت الصراحة جوج المجامر كنشويو دقه واحدة، كنجلسو ناكلو كاملين دقه واحدة. هنا جارتها هي كتشويهم، هي مقابله يمكن عندها داك الجهة فيها دوك الطيحان والقلب اللي قلت لكم، وانا مقابله هنايا الكبده. صافي هنا راه الرجال عمرو هنايا داك بولفاف، هما اللي كيلويو صراحة، واحد كيقطع الشحمه واحد كيلوي باش نسربيو ونجلسو نتغداو. هنا تقريبا دابا راه شي 12 ولا 12:15. صراحة جانا الجوع، حيت منين فقنا وطلعنا للسطح مباشرة كنغسلو داكشي وهذا، والله الا عيينا والحرارة، ولكن الحمد لله يا ربي. صافي هنا راه كنقول لهم انا ديروا الكمون والملح عندك وتخليو داكشي مسوس، كنبلاني عليهم. صافي هنا هما جالسين كيلويو، جارتي حتى هي كتعمر القطبان ديال la dinde عاوتاني. انا كنقول لهم ساليو جانا الجوع. صافي مباشرة غيساليو داك الشويه الاولى، غندوز انا ندير هاد الشوا قابلها. ها هي شوية ديال بولفاف، صراحة كيعرفوا الدراري يصايبوا بولفاف، لا داروا تبارك الله زوين. انا ما كيعجبنيش نكثر الشحمه بزاف، وملي كيعجبني ملي كطيب نخليها طيب مزيان، ما نخليهاش هكا بيضة. كاين اللي كيبغي داك اللوغو ديال الشحمه تبقى هكا خضيضره شوية. انا صراحة كيعجبني تحرق، ما كيعجبنيش انا ناكل البولفاف هكا فيه الشحمه بزاف. ايوا كل واحد شنو كيبغي. صافي هنا راه هنا الشويه الثانية درناها حتى هي بولفاف، وبغاو هما داكشي الاخر قردوه حتى هما، داك القلب والطيحان وهذا حتى هما قطعوه داروه في القطبان وداروه يتشوى بلا شحمه بلا داكشي، كيتكل هكا زوين. صافي هنا صافي راه كملنا الماكلة، الله يخلف الله يقوي الخير. بقينا جالسين شي سويعه الماكلة كنرتاحوا، قديناش نوضوا عندنا. انا نتسنى باش نغسل هاد المواعن هادو باش نخليو الديور نقيين ما نهبطوش المواعن مسخين. صافي انا هبطت كنعمر الماء هنا باش نغسل داك المواعن كاملين. سيقنا داك البلاصة حيت فيها غادي نجلسوا نفرشوا الميكا وهذا باش نقطعوا فيهم دوك الحواله ونهبطوا مع عاد للدار. هنا جارتي راه مشات كتشعل داك الفاخر وبالعواد وهذا، بالفاخر والخشب والعواد باش عاد تشوي لنا الريوس. كاين دوك الدراري لتحت تيكونوا كيشويوهم، صراحة ما كيشويوهم زوين. واحد العام عطيتهم لهم انا، خلاو فيهم داك الشعر ديالهم ما كيجيش زوين. تبارك الله الله يحفظها جارتي كديرهم فنين، كتشوي كاع الجيران اللي معانا كيعطيوها تشوي لهم الريوس. ها هي الله يحفظ لها صحيحتها يا ربي. صافي وانا غندوز نكمل الشقايه ونكمل الشغال اللي عندي، عاد نهبط للدار باش نغسل بنتي وهذا حيت تكرفسات. صافي هنا من بعد راه العشية راكم شفتوا وجدت النيشه للكوزينه. صراحة بقات الدار نقية كاملة كتشعل، ما فيها لا ريحه الدم لا ريحه الوسخ لا هذا، حيت كلشي تغسل الفوق. الجو تبارك الله اليوم زويون، شفتوا على غرابي كتدخل. غادي نقطعوا اللحم دابا، اللحم déjà قطعناه الفوق، ولكن الثلاجة انا ما كيعجبنيش مباشرة نديرو في الفريغو. اللحم كيعجبني نخليه ينشف حتى الليل ولا حتى الغدا عاد نديرو في الفريغو. هنا قطعناه، وبحكم ان الجو بارد زوين قطعته استفتو غير على الرخامه هنا فوق ال potager، وحال الشرجم تبارك الله واحد الهواء واحد ال courant d'air حتى الغدا ان شاء الله عاد نديرو في الفريغو الصباح، نستفو في الميكات على خاطري. وصافي هذا هو ال vlog ديال اليوم. نقول لكم عيد مبارك سعيد يا ربي باش ما كتمناو. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم كنتمنى تخليو لي شي like وشي commentaire زوين. الى اللقاء في فيديو جديد، دمتم في رعاية الله.